هل في الوجود خالق إلا هو؟ اللهم صل عليه. الله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود خالق إلا هو؟ الشمس والبدر من آثار قدرته، والبر والبحر فيض من عطاياه. الطير سبحه والوحش مجده، والحوت ناجاه. والنمل تحت التراب، والنمل تحت التراب السم قدسه. والنحل يهتف حمدا في والناس يعصونه جهرا فيسترهم. والناس يعصونه والناس يعصونه جهرا فيسترهم. والعبد ينسى وربي ليس ينساه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على